السلام عليكم. في هذا ليكزارسيس نحاولوا نشوفوا كيفاش نتعرفوا كيفاش نقدر مانيبيليو الطابلو مي هاد المره ديال لي شين د كاركتير. باغ اكزومبل عندك لا ديما التيب هو الاول، دابا التيب ديال كل خانه هو الاول. دونك الا كنت باغي طابلو ديال لي زونتي غنمشي ندير انت في الاول، يعني يكون كل خانه عباره على اونتي. الا درت سترينغ هنا كتعني انه شاك اليمون في هذا الطابلو غيكون عباره على اون شين د كاركتير. غنقول له سترينغ تي ايكال نعطيه انيسياليزاسيون من الديبار. باغ اكزومبل غنديرو هنا علي فيرغول بيير فيرغول علاء فيرغول باغ اكزومبل موحى. جيبوزون هادو هما لي فالور دابا انيسيال، بمعنى خانه رقم 0 في الطابلو كتساوي علي، خانه نيميرو 1 كتساوي بيير، حنا ماشي. دونك في هاد ليكزارسيس هذا الطابلو ديالنا هو عامر، بمعنى انا نحاول نافيشي هاد الطابلو هذا اليمون باغ اليمون. نفس الحاجه بغيت نعرف العدد ديال لي زيليمون ديال الطابلو ديالي، شحال من كلمه في هاد الطابلو ديالي. تي بوان لانت الا درت له هكا سيسو ودرت هنا نسميها ان بي ال ام ال ام جوست اكوتي درت لها تي بوان لانت، هكا نعرف العدد ديال لي زيليمون اللي عندي في الطابلو. اكزيكوت دونك عطاني العدد ديال الزيليمون كيساوي 4. الا بغيت نافيشي هاد لي زيليمون ديالي كاملين غنمشي ندير له فور، غنقول له انت اي نافيشي تي دو 0 موراها تي دو 1، حنا ماشي. دونك غنبدا اي ابارتيغ دو 0 اي انفيريور ا تي بوان لانت اي بلس بلس، غنقول له سيسو هكا تي دو اي تي دو اي اكزيكوت. دونك هنا هادي عطانا لي زيليمون ديالنا اللي عندنا في الطابلو. بغيت بروغرام يحول لي هاد لي زيليمون اللي عندي في الطابلو لاش الماجيسكول، غنمشي ندير هنا سيسو هكا وندير لي زيطوال غير باش ندير سيباراسيون في ليكزيكسيون. بغيت شاك كاز في الطابلو نحولو لماجيسكول، دونك غنقول له فور انت اي ايكال ا 0 اي انفيريور ا تي بوان لانت اي بلس بلس، غنقول له تي دو اي خانه نيميرو اي كتساوي تي دو اي خانه نيميرو اي. باغ اكزومبل في الاول اي كتساوي 0، حنا كنقول له تي دو 0 كتساوي تي دو 0 بوان تو ابر كيس. هاهي حنا كنقول له حول لي تي دو 0 الماجيسكول وفين يحط لا فالور ديالو في تي دو 0. يعني شنو غنلقى في التالي في الخانه ديال تي دو 0؟ غنلقى فيها عالي ماجيسكول، المره الجايه غتولي واحد. الا قلت له تي ديال واحد بوانتو ابر كيس شنو غيحول؟ غيحول بيير الماجيسكول، وبالتالي شنو غنفعل نحطو في الخانه نيميرو 1، يعني غيتبدلوا لي فالور في الطابلو ديالي. دونك هنا غنقول له عاوتاني غنافيشي هاد الطابلو ديالي. باش نافيشي غنقول له فور انت اي ايكال ا 0 اي انفيريور ا تي بوان لانت اي بلس بلس هكا، غنقول له تي دو سيسو باش يافيشي لي، نقول له تي دو اي. حيت لما افيشيتهمش ميمكنليش نشوف واش شونجمون وقعت في الطابلو. اكزيكوت دوك هو دار لي هكا، ها هو رجعوني ماجيسكول، ها هو رجعوني ماجيسكول. دونك بغيت ابخي بغيت بروغرام يقول لي شحال من مو عندي في شحال من مو عندي في الطابلو ديالي فيه الحرف ا، شحال من مو فيه الحرف ا. دونك عندي باش نقول شحال من مو يعني بيان سور خصني شي كونتور، غنقول له انت سيب الكونتور في الاول انيسياليزي ا 0، غنقول له فور انت اي ايكال ا 0 اي انفيريور
T point length I plus plus if T de I point باش نعرف واش كاين contains إلا كان يحتوي على A يحتوي على شنو غنقول له إلا كان خانة نيميرو 0 contain شنو خاصني ندير سي بي بلس بلس نانكريمونتي الكونتور. اما لما كانش كيحتوي معايا انكريمونتاج الكونتور الا كان تي دو اي كونتين ا دوك انا غنقول له في التالي سيسو كوا سيسو نافيشي سي بي باش نعرف ان بي مو contain nombre de mots MB nombre de mots contain ياش A نقول له CP égale concaténé avec CP كذا. نشوفوا شحال عطيني لا فالور في هاد الحالة. عطاني 3 لأن 3 ديال الأرقام 3 ديال السميات فيهم A. غندوز موراها سيسو إطوال. نحاولو نديرو إكزرسيس واحد آخر. سوبوزون هنا مشيت كنقلب على A مينيسكول A مينيسكول نشوفو شحال يعطيني اكزيكوتي. عطاني زيرو يعني بالنسبة ليلو A مينيسكول ماشي هي A ماجيسكول. A مينيسكول ماشي هي A ماجيسكول. غنحاولو نصوبو نفس التمرين ولكن خصني سوا كانت A مينيسكول ولا ماجيسكول يعطيها. دونك غنقولو فور int I égale à 0 I inférieur à T point length point virgule I plus plus نقول له if T de I point T de I غنشوفو contains. دونك هنايا الا كان كونتيان واحد الحرف هذاك الحرف لابد انه خصو يكون غيقلب على الحرف اكزاكتوم ولا السميه غيقلب على الكلمه اللي غنكتبوا له اكزاكتوم. دونك شنو غندير غنقول له بوين حولها غنقول له تي دو اي بوين تو لور كيس تي دو اي بوين اش كيدير تي دو اي بوين هيا بوين تو لور كيس نحولها لمينيسكول. نحولها لمينيسكول ونقول له بوين كونتينز يعني كما كانت الكلمه كانت ماجيسكول شنو غيدير غيحولها لمينيسكول ويقلب على ا. كانت مينيسكول غتبقى مينيسكول يعني في هذه الحاله هذه كتبت له ا ماجيسكول كتبت له هنايا لابد خصني حولتها لمينيسكول خصني نقلب على ا مينيسكول ولا حولتها لماجيسكول خصني نقلب على ا ماجيسكول. دونك هنايا هكا الطابلو ديالي واخا يكون فيه ماجيسكول وانا تنقلب على المينيسكول يحسبوا لي. دونك سي بي بلس بلس بالتالي غنقول له سيسو سي بي égale concaténé avec CP. دونك ديك الكلمة حولناها للمينيسكول وقلبنا على A مينيسكول يعني كالكسبة ولا كانت هي أصلا مينيسكول غيقلب على A ديما العدد يعطينا العدد ديال A اكزاكت. دونك عطانا 3 في هاد الحالة.